Alors, mes amis, aujourd'hui, on va voir un exercice sur la vitesse moyenne. Donc, خدينا واحد l'extrait de l'examen régional Casablanca 2019. يعني العام اللي فات ديال النيفو 3 اني كوليج. دونك هذا مقتطف من العام اللي فات. دونك تحط باللغه العربيه. دونك كما كتشوفوا التمرين الثالث كان عليه 4 نقاط. دونك حنا غنخرجوه الان بالفرنسيه. دونك وخلينا الترجمه خلينا العربيه وخلينا كذلك الترجمه اون فرونسي باش تكون استفاده للجميع. الوغ نبداو التمرين ديالنا. Dans la nuit du 15 avril 1912, donc à 23h40 minutes, le Titanic a été avancé à 22,5 nœuds. L'effigie du navire a vu un iceberg à une distance de 500 mètres devant le navire. D'accord? Donc, نشوفوا لحد هنا. Donc, شوفوا لحد هنا شنو قالوا لنا. Alors, dans la nuit du 15 avril 1912, donc هذه هي التاريخ ديال اللي وقع فيه الحدث مع 11 و40 دقيقة ديال الليل. لو تيتانيك a été avancé كانت غادية بواحد 22.5 نود. نود هي العقدة. دونك ديجا عطيك هنا ان نود est égal 1,852 km par heure. دونك لافيجي هو داك المراقب اللي كيكون هنا الفوق كاع كيراقب شنو كاين على برا. دونك كيتسمى لو فيجي لافيجي. Donc l'effigie du navire a vu un iceberg. Un iceberg هو ديك الجبل الثلجي. À une distance de 500 mètres devant le navire. Donc شاف واحد ديك الجبل كيبعد على السفينة بواحد 500 متر. داكوغ هادو معلومات كاملين أساسيين. داكوغ كنسطرو عليهم. Il a sonné l'alarme. Donc خدم جرس الإنذار et appelé l'officier de garde. عيط l'officier القائد qui a pu arrêter les moteurs à 23h40 minutes 5 secondes. donc قدر انه يوقف المحركات مع هذا الوقت مع هذه الساعه 11:40 دقيقه و7 ديال الثواني ديال الليل. puis il a tenté de changer la direction. donc حاول انه يبدل الاتجاه ديال السفينه 37 يعني 37 سكوند بلي تاغ يعني 37 من بعد. لو نافير ا اورتي لايسبرغ يعني الجبل الجليدي. يعني 37 حتى هي خصنا نسطروا عليها معلومه مهمه. دونك وهذا الوقت هذا يتوقفوا فيه الموتور حتى هو معلومات مهمه. دونك بروفوكون ان فيسير. دونك هذا الشوك هذا مع الجبل عطانا واحد الفيسير واحد الشق كي كوزي لو كولي دو تيتانيك كومبليتوم اللي سبب الغرق ديال السفينه بشكل كامل مع 2:20 minutes. on donne un nœud كما قلت لكم هذه العلاقه بين لو نود et الكيلومتر par heure. c'est bien. donc les questions شنو عندك. alors السؤال رقم 1 déterminer la distance parcourue par le navire entre l'instant de voir l'iceberg et l'instant d'arrêt des moteurs. يعني نحسبوا la distance ici نحسبوا la distance يعني بين اللحظه نحسبوا لا ديستانس بين اللحظه اللي شاف فيها اللي تشافت فيها الايسبرغ اللي شافوا فيها الجبل الجليدي اي لانستون داغي دي موتور ولا اللحظه اللي وقف فيها الموتور. دونك عندك هنا جوج لحظتين. عندك تي 1 عندك تي 2. دونك بين هاد جوج لحظتين دونك هاد اللحظه الاولى كانت مع 23 داكوغ 23 ساعه 40 مينوت. الوغ اللحظه الثانيه اللي توقفوا فيها المحركات هي 23 اور و40 مينوت اي بيان سور 7 سكوند. الوغ تي 1 هي اللحظه اللي شاف فيها المراقب شاف فيها الجبل الجليدي و تي 2 هي اللحظه اللي وقف فيها الكونترولور ولا الضابط وقف فيها المحركات. دونك بين هاد اللحظه وهاد اللحظه شنو كنتسنجو ان هاد لا ديغي اللي هي دلتا تي لا ديغي اللي دازت ما بين يعني المده الزمنيه اللي دازت بين اللحظه تي 1 واللحظه تي 2 هي تي 2 موان تي 1 est égal à 7 secondes. يعني 23 اور 40 مينوت 7 سكوند موان 23 اور 40 مينوت كتبقى لنا 7 سكوند. الوغ دونك ici شنو عندنا هنا
دونك نخليو هنا لو تي لو طون. دونك t est égal à 7 secondes. Alors شنو باغي نحسبو هنا؟ باغي نحسبو v d. دونك كنعرفو ان v كتساوي d sur t. alors شنو كتعني هذا؟ ان d كتساوي هي v fois t. سي بيان. alors v شنو هي؟ حنا كنعرفو ان v هي 22.5 عقدة كما عندنا في النص ديال التمرين. دونك 22.5 عقدة. داكوغ. دونك واحد نود هي عقدة، وواحد عقدة كتساوي 1.852 كيلومتر بار اور. الوغ هنا غنضربوها باش نحولوها لكيلومتر بار اور، غنضربوها في 1.852 كيلومتر بار اور. الوغ كتجينا في كتساوي هي 41.67 كيلومتر باغ اور. الوغ دي شحال تكون كتساوي؟ دونك لابليكاسيون نيميريك. واش ممكن ابليكيو دابا لابليكاسيون نيميريك ديالنا؟ نو، الفو اننا نحولو هاد الكيلومتر بار اور المتر بار سكوند. علاش؟ باسكو لو طون عندنا اون سكوند. داكوغ، غنحسبو حنا بالمتر بار سكوند. دونك سي ميو اننا ممكن تحول هادي 7 سكوند لأور، دونك وتحسب وتخرج لك النتيجه بالكيلومتر بار اور. وممكن تحول هادي الفيتاس تحولها المتر بار سكوند وتخلي هاد لو طون بالسكوند وتخرج لك النتيجه بالمتر بار سكوند. بجوجهم صحاح، مي من الاحسن اننا نحولو هاد الكيلومتر بار اور المتر بار سكوند. داكوغ، لحقاش في المعطيات كامله عندنا لا ديستونس لي ديستونس اللي عطينا بالمتر ماشي بالكيلومتر. الوغ دونك عطينا هي، دونك هنا في عطينا هي 41.67 sur 3,6 باش نحولوها لمتر بار سكوند. الوغ متر بار سكوند فوا تي هي 7 سكوند. دونك كنديرو لابليكاسيون نيميريك. الوغ دي غتخرج لنا كتساوي هي 81 بعد ما نحسبو 81.025 متر. فوالا متر. دونك المسافة دي اللي قطعت السفينة ما بين اللحظة اللي شاف فيها لو فيجي، داكوغ، اللي شاف فيها لو فيجي الجبل الجليدي اللي هي 11، اللحظة اللي شاف فيها لو فيجي الجبل الجليدي هي 11 و40 دقيقة، داكوغ، وما بين اللحظة اللي وقف فيها لوفيسي المحركات اللي هي 11 و40 دقيقة و7 ديال الثواني. دونك بين هاد اللحظتين، دونك هذه هي الفينال وهذه هي الانيسيال. شحال ضرب المسافة؟ دونك كنديرو اولا العلاقة السرعة في ايت ايكال دي سور تي. دونك دي هي في فوا سي، دونك سي كلير هنايا. الوغ تي كيفاش كنجبدوها؟ هو اننا كنديرو لو طون فينال ناقص لو طون انيسيال، خرجت لنا 7 ديال السكوند. وفي فقط كنقومو بعملية التحويل، لحقاش في لي دوني عطينا ان الفيتاس اللي كتغادي بها التيتانيك هي 22.5 نود، وحنا كنعرفو ان في المعطيات ان واحد نود كتساوي 1.852 كيلومتر بار اور. وكنديرو التحويلات ديالنا من كيلومتر بار اور لمتر بار سكوند، دونك باش الوحدات كاملين يكونوا عندنا بحال. دونك 7 سكوند ديجا عندنا 7 سكوند، دونك هذه حولناها لمتر بار سكوند وحسبنا خرجتنا 81.025 متر. دونك السؤال الثاني، déterminer la vitesse moyenne de navire entre l'instant d'arrêt des moteurs. دابا اللحظة اللي توقفوا فيها الموتور et l'instant de heurter l'iceberg. داكوغ. دونك حنا هاد لانستون كنعرفوها. دونك لانستون اللي وقفوا فيها الموتور ها هي خدمنا بها قبيله. دونك هي 23 ساعة و40 مينوت و7 سكوند. Alors, puis il a tenté de changer la direction. Donc 37 secondes plus tard, le navire a heurté l'iceberg, provoquant une fissure qui a causé, d'accord, le coulé. Donc فوقاش تصدم a heurté، فوقاش صدمت، d'accord، الجبل الجليدي. دونك بعد التوقيف ديال الموتور ب 37 سكوند. دونك مزيان.
دونك بعد ما وقفوا الموتور ب 37 ثانيه، دونك تيتانيك اصطدمت بالجبل الجليدي. المطلوب منا هو اننا نحسبوا لا فيتيس موين دو نافير. دونك اول حاجه لا فيتيس موين، العلاقه اللي عندنا هي ان في ام est égal quoi est égal à d. دونك سميو هذه دي 1 ولا دي بريم sur dt. سي بيان. شنو هي دي بريم وشنو هي دي تي؟ الوغ بالنسبه لهنا دي بريم، قلنا دي بريم هي المسافه ما بين اللحظه اللي تصدم فيها اللي وقفنا فيها الموتور واللحظه اللي تصدم فيها بتيتانيك. سافو دير الا جينا هنا مثلا نديرو واحد الشيما. دونك هذه هي التيتانيك في اللحظه اللي شاف فيها لو نافير الجبل، وهذا هو الجبل. داكوغ، هذا الجبل. دونك هذه هي التيتانيك. داكوغ، قلنا ان المسافه بعد ملي شاف الجبل كانت المسافه ديك الساعه ما بين التيتانيك والجبل هي 500 متر. الوغ هاد 500 متر فيها المسافه اللي ضربها حتى توقفوا الموتورات. داكوغ، ثم المسافه ما بين توقفوا الموتورات حتى انه اصطدم بالجبل. لاحظوا معايا مزيان. دونك هاد المسافه اللي باغيين هنا هي هذه. دونك هي هاد المسافه هذه. دونك هاد المسافه هذه اش كتساوي؟ دونك كتساوي المسافه كامله ما بين الوقت اللي شاف فيه لا نافير، يعني المراقب شاف فيه الجبل اللي هي 500 متر. داكوغ، 500 متر ناقص هاد المسافه ما بين اللحظه اللي شاف فيها الجبل واللحظه اللي وقفوا فيها الموتورات اللي لقيناها في التمرين اللي قبل 81.025. داكوغ، حتى هي بالمتر. داكوغ. الوغ هنا دي شحال تكون كتساوي؟ دي هي 500 متر موان 81.025 متر. الوغ هي تجينا دونك 418.975. سي بيان. الوغ ماتنون نسبريميو هاد الشيء هذا باش يبقى لنا ليسباس. دونك فهمنا وخرجنا به دي بريم، دونك ممكن نمسحوه. الوغ ماتنون خصنا تي بريم. شنو هي تي بريم؟ تي بريم قلنا هي 37 ثانية باينة في المعطيات، يعني 37 سكوند، يعني 37 سكوند بليتاغ من بعد، يعني من بعد ماذا؟ من بعد ما سقط ما وقفوا الموتورات. دونك لا نافير اورتي مباشرة، لا نافير بعد ما وقفوا الموتورات مباشرة بعد ما دازت 37 ثانية التيتانيك ضربت في الجبل الجليدي. دونك تي بريم هي 37 سكوند. 37 سكوند. الوغ كنديرو ديريكتومون لابليكاسيون نيميريك. دونك V est égal à 418,975 sur 37 secondes. الوغ غتخرجنا بالمتر بار سكوند. هنا عندي هادي بالمتر و لا دوري عندي بالسكوند، دونك غتخرج لي بالمتر بار سكوند اللي هي est égal à 11,324 mètres par seconde. Alors السؤال الثالث من التمرين à une distance de maintenant الثالث à une distance de 93 km de Titanic. دونك على واحد البعد، واحد المسافه ديال 93 كيلومتر من تيتانيك، لو نافير كارباتيا، واحد الباخره اخرى سميتها كارباتيا، ا روسي لابيل دو سوكور، استقبلت واحد ميساج ديال الانقاذ. دونك مع تيتانيك بيان سور. لو كارباتيا ا نافيغي vers le lieu de l'accident à 23h45 minutes avec une vitesse de 11,82 nœuds seulement. Donc بواحد فيتيس ديال 11.82 عقده. دونك السؤال هو واش كارباتيا pourrait-il atteindre le lieu de l'accident avant que le Titanic ne soit coulé؟ قبل ما تغرق تيتانيك واش قدر
واش ممكن ان هاد الباخره كارباسيا توصل المكان ديال الحديث قبل ما تغرق السفينه ديال تيتانيك؟ جيستيفي فوتر ريبونس. دونك علل جوابك. الوغ دونك شنو ممكن نديرو هنا؟ دونك باش تقدروا نعرفوا واش هاد كارباسيا توصل للمكان ديال لاكسيدون، دونك خصنا نشوفوا شحال تقطع من المده الزمنيه. داكوغ، لحقاش عرفنا شحال تقطع من المده الزمنيه، حنا كنعرفوا ديجا ان دلتا تي غادي يعقلوا عليها مزيان. هاد دلتا تي هو اللي كيعطينا، هي اللي كتسمى المده الزمنيه. دونك هاد دلتا تي دائما تي كنحسبوها بتي فينال موان تي انيسيال، وشرحتها لكم في الدروس، يعني في الدرس ديال السرعه لا فيتيس مويان. الا بغيتو تشوفوا الفيديو دونك راه كنشرح لكم فيه هذه مزيان، ان هاد دلتا تي هي المده الزمنيه. نورمالمون حنا واخا كنكتبوه في ايت ايكال ا دي سور تي، ولكن نورمالمون راه خصنا نكتبو دلتا تي، لحقاش دلتا تي هي المده الزمنيه. الوغ دلتا تي هي دائما اللحظه اللي وصل فيها واحد المتحرك ناقص اللحظه اللي انطلق فيها المتحرك. دونك انا مشيت من كازا للرباط، دونك باش نعرف شحال دوزت من ساعه، دونك انطلقت مع 8 وصلت مع 9 وربع مثلا، اذا دوزت ساعه وربع. شنو درت؟ 9 وربع، اللحظه اللي وصلت فيها ناقص 8 هي ساعه وربع. الوغ هنا علاش خصنا نقلبوا على دلتا تي باش نجاوبوا على هذا السؤال؟ لحقاش لقينا دلتا تي مباشره غنلقاو التي فينال، يعني الساعه اللي يوصل فيها كارباتيا دونك المكان ديال لاكسيدون. وانطلاقا من هاد الساعه اللي غيوصل فيها اللي غنحصلوا عليها، غيبان لنا واش انه غيوصل قبل لاكسيدون ولا ما يوصلش قبل لاكسيدون، انطلاقا من واحد المعطى اللي عندنا في التمرين اللي كيقول ان تيتانيك اكولي كومبليتمون ا 2h20 مينيت، يعني مع 2 دقيقه غرقت بشكل كامل، يعني انه خصو يوصل قبل هذا الوقت. يعني الوقت اللي خصو يخرج لنا في التمرين خصو يوصل قبل، باش ممكن انه نقولوا انه وصل في اللحظه المناسبه. الا وصل مور 22 دقيقه يعني انهم وصلوا متاخرين. دونك هذا هو المغزى ديال هذا السؤال. الوغ كيفاش نتعاملوا معها؟ دونك الدلتا تي خصنا نحسبوها. دونك كيفاش نديروا نحسبوا الدلتا تي؟ دونك دلتا تي كنعرفوا ان هاد المده الزمنيه اللي غضربها كارباتيا، دونك غضربها في واحد المسافه ديال 93 كيلومتر. فوالا 93 كيلومتر. علاش؟ لحقاش كارباتيا بعيد على تيتانيك ب 93 كيلومتر à une distance de 93 كيلومتر دو تيتانيك. هي عندكم في النص ديال الجمله. دونك نمشيو للعلاقه ديال السرعه، دونك هي المنطلق. دونك هي ديجا عندنا مكتوبه في ايت ايكال دي سور تي ولا دي سور، المهم دلتا تي، خليوها دلتا تي. الوغ حنا بغينا دلتا تي، دونك دلتا تي غتكون كتساوي هي في او دي سور في، دي سور في. انطلاقا من هاد العلاقه خرجنا هاد العلاقه هذه دونك بكل سهوله تناسبيه. الوغ دونك مادام دلتا تي كتساوي دي سور في، عندنا في ديجا كنعرفوها شحال. دونك في هي قالوا لنا كتمشى ب 11.82 نود، دونك غنضربوها في 1.852 كيلومتر داكوغ باغ اور، باش نحولوها لكيلومتر باغ اور. الوغ عطينا تقريبا 21.89 كيلومتر باغ اور. دونك سي بيان. دونك بقى لنا دابا تي، تي شحال كتساوي؟ يعني هي دلتا تي كتساوي دي اللي هي 93 كيلومتر. دونك دي راه كتساوي 93 كيلومتر، راه كاينه في النص. دونك كيلومتر الوغ دونك على 21.89 كيلومتر باغ اور. الوغ دلتا تي غتكون كتساوي لنا هي 4 بالضبط، مع نخرجو عطينا 4 السوايع 14 مينيت
54 ما ديروا لابليكاسيون تخرج لكم نفس النتيجة 54 سكوند. الوغ اللحظة ديال وصول كارباتيا غتكون هي 23 اللي هي تي فينال كما قلنا هنا، هي لحظة وصول كارباتيا غتكون هي 23 اور 45 مينوت زائد. علاش؟ لأن هنا لا بغينا نحسبو تي فينال عطينا دلتا تي كتساوي دلتا تي بلس تي إنيسيال، دونك زائد 14 مينوت داكوغ و5 ولا 54 سكوند اللي كتساوي هي 3 داكوغ. دونك حنا دابا حسبنا اللحظة ديال الوصول ديال كارباتيا للمكان ديال لاكسيدون اللي هي تي فينال 3 ديال الصباح و59 مينوت و54 سكوند داكوغ. دونك شنو ممكن نقولو؟ أن كارباتيا هذا الجواب. دونك ne pourrait pas atteindre le lieu de l'accident. دونك شنو هو الجيستيفيكاسيون؟ هو أن 3 دونك سي بلي طاغ على 2:03. دونك 3 و59 دقيقة و54 ثانية هي بلي طاغ على 2:03. Et merci à votre attention et au prochain vidéo.